من ساعة لما بدأنا برنامج 90 دقيقة من حوالي 4 سنوات ونص في أغسطس 2006 تحديدا، واحنا عندنا يعني فقرة ثابتة على المواضيع اللي بنطرحها من خلال تغطياتنا لما يحدث في المجتمع المصري. المنازل الآيلة للسقوط والمنازل التي تنهار وبالتالي يسقط الضحايا ويموت اللي بيموتوا ويعيش اللي بيعيش ويصاب اللي بيصاب، ولكن المسألة عاملة زي السيناريو اللي بيتكرر مرة واثنين وثلاثة وعشرة. والسؤال في ضوء ما حدث في اسكندرية مؤخرا من انهيار مصنع محرم بيه ومقتل أكثر من 25 شخص وإصابة أكثر من 10 أشخاص والمأساة الإنسانية اللي كلنا عشناها من خلال تغطيتنا، هل ينفع يوضع حد لهذه الأزمة الكبيرة اللي بتواجهنا؟ هل ينفع ندق ناقوس الخطر زي ما بيقولوا مع حلول وتفسير وتحليل للأزمة والأبعادها ولمسبباتها؟ أدي لكم شوية إحصائيات كده جبناها النهاردة. في مصر حوالي 9.5 مليون مبنى، منهم 2 مليون على الأقل قايلين للسقوط، 50% منهم ما تعرفش يعني إيه صيانة، و112 ألف قرار إزالة لمباني قايلة للسقوط وما اتنفذتش، وعندنا نص مليون مخالفة بناء قيمتها حوالي 400 مليار جنيه. والسؤال ايه هي الحلول؟ بيسعدني ان انا استضيف مجموعة من ابرز الخبراء اللي عاشوا هذه التجارب واللي تابعوا هذا الملف الخطير جدا. هبدأ بالمهندس أسامة البحر، برحب بيه. هو الحقيقة ضحية من ضحايا عمارة لوران في اسكندرية، لأنه فقد زوجته وابنتيه في انهيار هذا العقار. وبرحب بحضرتك في برنامج 90 دقيقة. اهلا يا فندم. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. وبرحب يعني واحد من الصحفيين المتابعين جدا لهذا الملف، وهو مساعد رئيس تحرير جريدة الوفد الأستاذ ماجد، نائب رئيس تحرير جريدة الوفد الأستاذ ماجد محمد. أهلا بيك. اهلا بيك. وبرحب أيضا بالمهندس عصام عباس، عضو لجنة الإسكان بمجلس الشورى. أهلا باشمهندس. أهلا بيك. وبرحب أيضا بالدكتور عبد الحميد عمران، الاستشاري الهندسي. هبدأ مع المهندس أسامة البحر، لأن أنا متأكد أنه من ساعة لما حصلت لك هذه المأساة الأسرية وفقدت زوجتك وابنتيك، وحضرتك بشوفك دايما متابع للقضية ومتابع للملف، لو كلمتك مثلا عن أسباب انهيار العقار اللي حصل لك فيه المأساة ده، كان إيه بالظبط؟ يعني أنا عارف أن القضية دلوقتي منظورة أمام المحاكم، وأنه مالكة العقار موجودة جت من دبي وما إلى ذلك. تابعت الموضوع ده إزاي؟ حضرتك منذ ديسمبر 2007 بالتحديد، 24 ديسمبر لما انهار العقار، طبعا كان بالنسبة لي مأساة طبعا كبيرة جدا. وأنا الإجابة على السؤال بتاع حضرتك، أو يعني خلينا عشان الوقت، الفكرة هو في سيناريو حقيقي وموجود وبيتكرر، وأنا أتمنى أن لا نتكرر أو نقدر فعلا نحاصر هذه المشكلة ونعمل حتى يعني تقليل من التكرار هذا، ما كناش نقدر نحل كاملا. يعني هو فيه فعلا حلقة هنا واضحة جدا. السيناريو ده عبارة عن لأسباب ما كتيرة اجتماعية كلها، يعني ما هياش خاصة بالعقارات فقط. يعني في درجة من الفساد وفي درجة من التواطؤ ما بين الملاك أو بعض الملاك طبعا عديم الضمير. أنا برضو بتكلم في بؤرتي الحالة بتاعتي بالتحديد، يعني مع جهات المتابعة والرقابة المتمثلة في الأحياء في الحي. المفروض لو الامور بتتم يعني بشكل مرضي، بيبقى المالك انسان عنده امكانيات وعنده ضمير، والامور بيمشيها حسب يعني السيكونس اللي هو موجود ومعروف ان هو في استشاري، في كذا في كذا في كذا في كذا، وفي تصاريح وفي متابعه من الحي بنفس وفي كل شيء. انت عشت مشكلتك ازاي؟ انت فقدت زوجتك وابنتيك،
كل من لديك في الحياه. انا قاعد قدام حضرتك ومش مصدق انك تجاوزت هذه الازمه. احكي لي تجاوزتها ازاي؟ حضرتك بتدخلني في منطقه انا فعلا يعني اشكرك انك انت بتثير هذا، ما كانش يكون على حساب وقت البرنامج، لكن انا اشكرك فعلا. الموضوع ده يعني الحقيقه والحمد لله، يمكن حتى حضرتك كان حصلت مداخله معايا يمكن في نفس اليوم او تاني يوم، انا فاكر يعني. انا فاكر انا طبعا كما قلت قبل كده انه اليوم ده كان طبعا محنه نقول او مأساة او كان يوم، انا برضو احيانا قلت يوم القيامه بالنسبه لي كان، لكن بفضل الله وبانه هو انا قلت اللهم اني لا اسالك رد القضاء ولكن اسالك اللطف فيه. وهو كان لطيف جدا بيا ورحيم حتى من قبل ما اساله، وفعلا وجدت كل الظروف حواليا برغم كل هذه المأساة وكل البشاعة في الظروف اللي قبل كده، اللي انا عاصرت العمارة وعاصرت ازاي كان في نوع من الطمع والجشع، الا ان كل ده انا بقيت مركز في ما حدث وكيف سأواجهه. كان عندك بنت الله يرحمها باشمهندس اسامه، فنانه تشكيليه وكان ليها اظن معرض او حاجه كده. هي حضرتك احنا يعني بعض الزملاء وكتير، وهي كان لها فعلا انتاج الحقيقه، يعني هي كانت تالنتي موهوبه جدا جدا. وكانت خلاص هتخلص او على وشك انهاء من رساله الماجستير، ومعروفه في اسكندريه يعني جدا. فجت فكره ان لابد يعني نوظف هذا الانتاج في ان احنا نعمل معرض ونتكلم في هذا الموضوع، ويجي بعض الزملاء والاخوه من كل الاتجاهات، على الاقل يبقى ده يعني بنستعرض فيه وبنوظف هذا الموضوع بحيث الناس تتكلم، بحيث انه يفتح الموضوع من من هذا الباب يعني. وفعلا بنكرم الشهيده او بنكرم الشهداء، لان مرات الله يرحمها المدام منى كانت برضه، منى محمد السيد دي كانت رفيقه عمري، وهي في نفس الوقت يعني كانت مهندس ديكور، وبنتي دي كانت برضه فنانه تشكيليه، والثانيه كانت في الحقوق، والبنت الثانيه كانت في كليه الحقوق انجلش. يعني كانت خلاص يعني على وشك تتخرج. وحضرتك يا باشمهندس ساعتها كنت بره البيت؟ انا كان لظروف برضه العماره كان في دوشه جامده في مشاكل كتيره. انا قلت لهم تعالوا بقى اولاد، خدت لهم شقه مستقله بعيد يعني بصراحه، يعني لانه قلقت من حاجات كتير. انا بشتغل في القاهره اصلا، وبروح كل مثلا سبت وحد، فتعبان وقلقان، وفي نفس الوقت حاسس ان في امور غير طبيعيه بتحصل، وتصاعد الوتيره بتاعتها في الفتره الاخيره كتير جدا جدا. فانا خفت، وبعدين فعلا خدتهم شقه برضه في اسكندريه بس بعيد شويه. وجه فتره وجه العيد، فرحنا هم بالقاهره، المدام بالقاهره، وكانوا طبعا بيجوا لي وانا بشتغل في القاهره، فكانوا بيجوا مثلا قلنا اقعدوا العيد مع حماتي وكده يعني. اللي حصل انه يعني جت فتره العيد، وبعدين هم كان طبعا عاوزين يجيبوا حاجات من الاسكندريه سريعا. قلت لهم طيب سريعا، وعشان بلاننج بقى، ويعني مخططين ان احنا يقعدوا فتره اطول كمان يعني بعيد عن البيت، لان فعلا في حاجات كانت مريبه جدا جدا. اذا كان وقت البرنامج يتسع اقول ان هم فعلا في يعني احنا العماره دي اصلا زي كائن مريض، المفروض في ممكن قابل للشفاء لو احنا احسننا الايه التعامل معاه وعلاجه يعني. طبعا. فاللي حاصل ان في النهايه يا استاذ معتز، عشان ما اضيعش وقت البرنامج، احنا المفروض واحد تعبان فبنريحه، بمعنى بالنسبه للعماره بنشيل الاحمال بقدر الامكان من اللي عليه، اللي فوق مثلا يعني ننزلها او وفي نفس الوقت بندعم قوته واساساته وحاجات زي كده. اللي حصل لقيت الامر برغم ان هو مفهوم جدا كده، الا ان هو ماشي بالعكس. احمال بتزيد، والست مالك العقار بالتواطؤ مع الحي، وهو بنرجع كده بقى السيناريو بتاع التواطؤ مع الحي واضح جدا وصريح، انك انت بتتابع الحاله دي، وفي نفس الوقت يعني المفروض انك انت الخطأ واضح جدا، ليه بتسكت؟ طيب هو على كل حال احنا هننتظر طبعا لما القضاء يقول كلمته في هذا الموضوع. والنهارده بنحاول نحط ايدينا بس على
مكمن الضعف في هذا أوكي. الملف اوكي بشكل عام يعني. اوكي. انا هرجع لحضرتك تاني أوكي. بس تحت. عايز اعرف بس من الدكتور عبد الحميد عمران الاستشاري الهندسي. انا قلت بعض الارقام اللي فريق البحث بتاعنا او فريق الاعداد في برنامج 90 دقيقه توصل اليها. حضرتك الاول ايه رايك في هذه الارقام؟ الارقام صحيحه وانا عارفها طبعا. الارقام دي صحيحه وعارفها، واتصلت النهارده بوزاره الاسكان. 2 مليون مبنى قايل للسقوط، ايوه، و50% منهم لا تعرف يعني ايه صيانه. خالص. يعني حضرتك يعني لو تسمح لي ابتدي الموضوع من اوله. يعني يعني الموضوع بسيط، حله ما هوش معجزه تنتظر سنه، لكن لازم يبقى فيه جديه. ان احنا عاوزين نحل ولا مش عاوزين نحل؟ عاوزين نحل زي ما سعاده الباشا قال، مكامن الخطر فين؟ المفاصل الضعيفه فين؟ التصميم نقول نسبه قليله الخطا اللي فيه. التصديقات اللي عليه نسبه خطا كبيره ونسبه خطوره كبيره، لان هنا بيبتدي التواطؤ. انا لو قدمت تصميم خاطئ ومش مطابق للمواصفات، والمناسبه الكود المصري كود جيد وفي مواصفات جيده، لكن ما حدش بيلتزم. ولما المهندس اللي بيحط تصميم ما يلتزمش، ما حدش بيحاسبه. يعني بعض بتوع الحي، مش عايز اقول كلهم، بعض بتوع الحي بيروح له التصميم، هيشوف هيستفيد هو ازاي منه ويوافق او ما يوافقش. وممكن يبقى التصميم يعني في عيب ويوافق عليه، واخد بالك، وفي نفس الوقت يروح يدور على عماره قويه مثلا 7 ادوار والاساس معمول بتاعها على 10 ادوار، ويقول له لا ادي 3 لفوق، مع ان اساسها في الترخيص ان 10 ادوار، يقول له ادي لفوق. يعني في عشوائيه، في عشوائيه وفي فساد، عشوائيه وكوربشن. طبعا ده القاتل لانه بينتشر زي السرطان، يعني من حته لحته ومن مكان لمكان، هتحصره ازاي وتلمه ازاي؟ فمتهيألي حضرتك تتفق معايا ان احنا لو استخدمنا لفظ كارثه او قنبله موقوته، يعني معناها انهيار العقارات في بلدنا كارثه وقنبله موقوته. في اي لحظه هنسمع ان في ناس عقارات انهارت وناس ضحايا ماتوا، وهنرجع نقول ان في فساد في الضمائر. فين الحلول طالما الحال استمر على ما هو عليه؟ استاذ ماجد محمد، حضرتك مهتم بهذا الملف بالتاكيد. خرجت بايه؟ يعني تقدر تقول ايه للمجتمع النهارده وانت قاعد في برنامج 90 دقيقه؟ ايه المخرج من هذه الكارثه؟ الحقيقه المشكله كبيره جدا ومتضخمه جدا، طالما احنا حتى الان ما وضعناش حد اللي بيحصل. فالمشكله موجوده خاصه في المناطق العشوائيه، سواء كنا في القاهره او في المحافظات الاخرى او في اسكندريه بالذات. احنا عشنا المأساة والكارثة بتاع الوران في 2007. كانت مأساة فظيعة. عشنا من يومين مأساة مصنع الملابس في اسكندرية. كنا بنشوف الضحايا بيطلعوا من تحت الأنقاض. القضية ليها أسباب كبيرة جدا وعديدة. أولا عندنا قوانين كتيرة متضاربة، قوانين الإسكان. عندنا ما فيش تفعيل قانون الإسكان الموحد. المباني اللي هي تحتاج إلى الصيانة ما فيش صيانة. السكان ما بيرضاش يطلعوا من المباني اللي محتاجة ترميم ومحتاجة إزالة. وبيطعنوا في قرارات الإزالة. عندنا ولذلك قرارات الإزالة كتير ولا تنفذ، غير مفعلة. وعندنا أيضا برضو ما عندناش القوة التنفيذية الجبرية اللي هي تجبر الساكن ان هو يطلع، لان لو حصل هذا بتحصل تجمهر وتظاهر. والمشكله ليها حاجات كتير جدا، من ضمنها عندنا احنا مثلا عندنا نوعين من المباني في طريقه البنى. النوع الاول اللي هو المباني الحامله، ده برضو ما فيش هنا اللي بيبني بالحوائط الحامله لا يراعي القانون ولا يراعي الهندسه الفنيه فيه. البيت اللي هو على الحوائط الحامله المفترض الا يزيد عن 3 ادوار، لكن احنا بنلاحظ ان في 4 و5 و6. وهذه المباني لولا انها متلاصقه بجوار بعض وقعت من زمان كلها. وهو بياخد ترخيص ازاي اللي بيبني بالطريقه دي؟
المباني دي اغلبها اللي هي الحوائط الحامله دي كانت منتشره من العقود الماضيه، موجوده في المدن وموجوده في الريف، والبيوت القديمه بتاعتنا كلها كانت حوائط حامله. ومش محتاج انك حديثاً انت ترجع للجهات التنفيذيه علشان تبني. الحقيقه برضو في عندنا استاذ معتز في فوضى بنائيه، وكل واحد بيبني. يعني هي عماره لوران السبب فيها ان اللي بيرمم تحت ما رجعش للجهه التنفيذيه والرسميه. لو رجع الى مهندس نقابي وبيشرف على الاعمده اللي هي بتترمم دي ما كانش حصل. نفس الوضع في حادث مصنع اسكندريه. مصنع اسكندريه ده مبنى سكني اصلا. طيب استاذ ماجد معلش هنقل بس عشان في دلوقتي استراحه اعلانيه. المهندس عصام عباس عضو لجنه الاسكان بمجلس الشورى. التشريع بما ان حضرتك يعني تعتبر يعني مشرع لانك عضو في مجلس الشورى، مجلس الشورى ده يعتبر الغرفه الثانيه للبرلمان المصري اضافه الى مجلس الشعب، عاجز عن التعامل مع هذا الملف، مش كده؟ مفيش حد. مش حقيقي. امال ايه؟ الحقيقه غير كده خالص. انا هختلف بعض الشيء مع بعض ما قيل. في كارثه كانت موجوده لا نقاش فيها، في اسباب كثيره جدا لها، في كوربشن كان موجود لا نقاش فيه، فساد، مش عايز او فساد، مش عايز ادافع وابقى هنا موقفي ان انا جاي ادافع عن الحكومه. لا انما حقيقه الامر كلنا مصريين يا باشمهندس، واحنا كلنا في مركب واحد، وبلدنا احنا بالمناسبه اهم عندنا من كل احنا هنا بالمناسبه في القعده دي انا لا اعتقد ان في اي نيه لمهاجمه ولا جهاز تنفيذي ولا مواطن ولا حد ماشي في الشارع. احنا عايزين نعرف احنا اخرتها ايه. انا هقول لحضرتك احنا كلنا على علم ومتاكدين مما حدث والمشكله وحجمها، وبالتالي كانت الحلول هو بدايه باصدار قانون الاسكان الموحد. قانون البناء الموحد ده قانون شرع العام الماضي لعلاج كل ما احنا اشرناه في هذه الحلقه. قانون البناء الموحد بيعالج مشكله الاستشاري اللي بيصمم، من الذي يعتمد هذا التصميم، من الذي يتابع هذا البناء، كيف يمكن ان نسمح باستمرار مبنى مخالف من عدمه. كل ما كانت هناك المشاكل دي كلها تم حصرها ومتابعتها وعولجت في قانون البناء الموحد. بس القانون ده يا باشمهندس هينظم اللي جاي. ما هو ده اللي انا عاوز اوصله. انما الارقام اللي احنا قلناها 2 مليون مبنى قايل للسقوط. هو ده يا معتز عايز اقول. عايز افصل مع حضرتك. احنا قلنا في اول الحلقه ايه؟ عندنا كارثه مش عارفين نعالجها ازاي. اللي جاي احنا عالجناه ومش بنسبه كامله طبعا، مش 100%. زي ما قال البيه لم يفعل بشكل كامل لان القانون ما زال وليد. لكن على الاقل نوقف الكارثه اعتبرها من النهارده ثم نفكر في اللي فات. لكن لو استمرينا في الكارثه كانت هتزدهر تتضاعف وتتضاعف وتتضاعف. طب ما تخلينا في اللي فات يا باشمهندس، باعتبار ان اللي فات ده هو القنبله الموقوته اللي ممكن تتفجر بكره ونسمع عن مزيد من الضحايا. ما هو اللي فات ده يا معتز قضيه ليست قضيه بس اسكان او قضيه بس مهندسين، قضيه اقتصاديه واجتماعيه. النهارده انا بيت فيه مشكله وطلع له قرار ازاله او قرار تنكيس. طب من الذي يتحمل تكاليف التنكيس؟ هذه اولى القضايا. المالك امل حياته ان البيت يقع عشان الايجار ابو 5 جنيه و7 جنيه و10 جنيه، لما يقع البيت هيبقى الارض ب 10000 جنيه المتر. 2 الساكن ليس له المقدره الماليه الكافيه ان ينكس. 3 لما تقول له اخلي البيت، ما هو هيروح فين؟ هو وعيلته، راجل معاه 3 4 اولاد وما عندوش مكان بديل. فهي قضيه اقتصاديه واجتماعيه. النهارده كثير جدا من قرارات الازاله وقرارات التنكيس بيصدر بها احكام واروح استشكل عشان انا الساكن المهدد بانهيار البيت عليا، انا اللي بروح اوقف قرار. ولو جات القوه الجبريه للازاله انا اللي بتصدى لها كساكن، لاني مش عارف اروح فين انا واولادي. ما هو انا عارف الكلام ده يا باشمهندس، وعشان كده بسالك ان التشريع ربما يكون في خلل عاجز عن التعامل. ما احنا عارفين ان ده الوضع القائم. اذا ايه يعني؟ مفيش مهرب خلاص؟ لو في قرار ازاله ومش نافع ينفذ، يبقى انا قاعد مستني مصيري لما اموت. ده انا الساكن اللي بيرفض،
مش الدوله ومش الجهاز ما هو ما عندوش التنفيذي. حل تاني. ما هو طب الحل، ما هو انت تتصور. ما انا عايز حضرتك اللي تقول لي لا الحل. مش احنا الحل اللي قلناه ان انا اوقفت هذا السيل من المخالفات، واوقفنا هذا السيل من المباني العشوائيه. والنهارده داخلين في اولا زي البيما قال على ان المباني القايله للسقوط جزء منها كبير في العشوائيات. والنهارده هناك برنامج تنفيذي لعلاج العشوائيات، اما بالازاله الكامله او بالتطوير، او بالتاكيد حينما نحل مشكله العشوائيات، وده هتاخد وقت طويل لانها محتاجه تمويل كبير جدا، والقضيه ما هيش سهله لان نسبه العشوائيات في مصر نسبه عاليه جدا، ولكننا بدانا وصرف مليارات وتم حل نقول 10 15 20% من العشوائيات، وفي طريقنا الحل. لكن العشوائيات فيها جزء كبير جدا من المشكله، لان العشوائيات بس ما بنيت. تزعلش مني يا باشمهندس، انت وانا وكل افراد المجتمع المصري بنقرا الكلام ده، التصريحات دي في الجرايد كل يوم، ومع ذلك ويتم ومع ذلك بزال انهيار. بتسمع عن مقتل 26 شخص في انهيار مبنى واحد من شويه مطره. انا محتار. مبني بلا اسس. بعد اذن حضرتك استاذ ماجد اتفضل. هو الكل بيقول انها كانت مطر، وصحيح النوة كانت شديده جدا وقلعت يعني حطمت بلكونات وازالت حاجات، ولكن المطر بريء من الحادث في اسكندريه في حادث المصنع. المصنع اصلا زي ما قلت لحضرتك ده مبنى سكني تحول بعد ذلك الى مصنع، فالمكن اللي فيه كان بيعمل يعني اهتزازات ضخمه جدا، لدرجه ان السكان المجاورين للمصنع اشتكوا من هذا. وده ثابت في تحقيقات النيابه على فكره، ان السكان اشتكوا من مساله المكن اللي كان بيشتغل يهتز. وكان لما راحوا لصاحب المصنع قال لهم انا ورقي سليم واخبطوا راسكم في الحيط، وراحوا اشتكوا للحي ما عملش حاجه الحي. يعني حاجه كانت غريبه جدا، كيف يتحول منزل او بيت مقام سكني الى مصنع دون ان يكون ليه ملف في الحي خالص. تمام. على كل حال دلوقتي هنضطر ان احنا نتوقف عند استراحه اعلانيه، هنرجع نكمل الملف بالغ التعقيد ده ان صح التعبير بعد الفاصل، وهنطلب من الساده المشاهدين اللي بيتابعونا النهارده ان هم يتواصلوا معانا عبر الاتصالات التليفونيه، لربما يبقى في اقتراحات ونوسع دايره المشاركه نقول ايه المجتمعيه الملف الخطير ده، لانه شكله كده ان احنا لو ما عملناش حاجه نقابل بهذه الكوارث كل فتره والتانيه، ولو قدرنا نلحقه اعتقد ان احنا نبقى عملنا خدمه كبيره لمجتمعنا. خليكم معانا، اوعوا تروحوا في اي حته.